يوسف؟ نعم. شو الأكلة اللي بتحبها؟ كبة مهروسة. كبة محروسة؟ مهروسة مهروسة. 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 طيب مع بندورة. بأي صف أنت؟ بسادس. شو بتحب؟ رياضيات. طيب. بعشق رياضيات. مثلثات. منيح أنت؟ منيح. شاطر؟ دافور. عبد الله؟ نعم. نعم. شو الأكل اللي بتحبها؟ لبنة بالعسل. طيب بأي صف أنت؟ الخامسة. الخامسة؟ طيب منيح أنت؟ كتير. ولك تقبرني. فديتك. موسى. نعم. شو الأكلة اللي بتحبها؟ جمرية بينحط فيها لبن.